المحور الثالث إذا أن أنظر إلى النص من باب أو من وجهة أو من جهة النموذج العملي. ودعونا نكرر ما أشرت إليه قبل قليل. أنا بالنسبة لي دائما أود أن أحسم في بعض المفاهيم المتعلقة بالتحليل، خاصة وأنها تربك التلاميذ والتلميذات في عملية يعني في الفهم والإدراك. بالنسبة للقوى الفاعلة، القوى الفاعلة هنا ستساوي النموذج العاملي مجسدا في العوامل، بمعنى القوى الفاعلة هي نفسها العوامل، وبالتالي النموذج العاملي الذي نتحدث عنه من خلال العوامل هو نفسه القوى الفاعلة. هذا اتفاق مبدئي بطبيعة الحال، لأن كلها تمثل دوافع. إذا بالنسبة للنموذج العملي أو العلاقات يجب أن ننظر إلى أن القوى الفاعلة أو بأن العوامل القوى الفاعلة لماذا أولا سميت قوى ولماذا سميت فاعلة؟ فأنا أثناء عملية شرحي وتحليلي للقوى الفاعلة لابد أن أشير إلى الفاعلية. فركزوا معي جيدا. أين تتجلى فاعليتها؟ لماذا سميت بالقوة وسميت بالفاعلية؟ سأشرح مثلا نأخذ كنموذج فقط الغابة. الغابة سأعتبرها من القوى الفاعلة وهي مكان، يعني ليس شخصية أدمية. سميت أو اعتبرت قوة فاعلة لأن فاعليتها أين تكمن؟ تكمن في كونها تحتضن الأطفال، توفر لهم مكان آمن. إذن هو كونها مكانا آمنا للتستر أو للقيام بأمور سرية، بأفعال سرية. تتجلى فاعليتها أيضا في كونها مكان بعيد عن المراقبة. تتجلى فاعليتها في كونها أيضا مكانا وملاذا للهدوء إلى غير ذلك. هذه كلها مبررات تفيد أن الغابة فعلا تمارس نوعا من الفاعلية. ولكي نبين هذه الفاعلية أنا أنصح التلاميذ دائما أن يأتوا بالعكس، بمعنى ماذا لو أن الغابة ليست هي المكان الذي تم اختياره، وماذا لو أنه تم اعتماد الاستبدال. إذا أنا أنصح التلاميذ أن يستعملوا مبدأ الاستبدال في القوى الفاعلة لكي يبينوا حقيقتها. مثلا لو أننا استبدلنا الغابة بمسجد، وبدأ أن يقول أحمد بوصفور بأن الأطفال ذهبوا إلى الغابة، سيستبدل ذلك ويقول ذهبوا إلى المسجد. سنتساءل ما الذي كان من الممكن أن يحصل في القصة؟ أكيد أن مجموع هذه الأحداث ستتغير رأسا على عقب. بمعنى سنطرح هنا سؤال: هل يمكن للأطفال أن يمارسوا القتل؟ لا يمكن، لأن المسجد مكان يمارس طاقة كبيرة جدا. هل يمكنهم أن يعتدوا على الطفلة جنسيا؟ لا يمكن بطبيعة الحال، لأن هذا المكان له طاقة مقدسة، طاقة عظيمة ستمنعهم من القيام بذلك. وبذلك فالمسجد أيضا له فاعلية كما الغابة، لكن المسجد يختلف عن فاعلية الغابة. ما يعني أن لو أننا مثلا الأطفال قلنا عنهم بأنهم ذهبوا إلى الغابة، ذهبوا إلى المسجد، هذه الأحداث لن تحصل أو ستحصل بأحداث مختلفة. يمكن مثلا أن يمكثوا في هذا المسجد مدة قصيرة
وسيلتزم فيه بمبادئ الدين الإسلامي، وبالتالي لن تحصل الأفعال أو التغيرات في الأحداث كما حصلت هنا. فأنت أيها التلميذ وأنت أيتها التلميذة حينما تشرح، وقف على هذه النقطة جيدا، حينما تشرح فاعلية القوة أو حينما تتحدث عن القوة فعليك أن تبين فاعليتها، وخذ منطق الاستبدال كمبرر لك في يعني توضيح فاعليات القوة. بالنسبة للمحور الآخر بعد الفاعلية، استسمح أن أقوم بمسح هذا. إذن أبين فاعليتها وأبين أيضا خصائصها التي أشرت إليها في السابق، خصائصها الجسدية وخصائصها النفسية وخصائصها الفكرية وخصائصها أيضا المجتمعية، بما في ذلك أوضاع مثلا كوضعية فقير، كوضعية يتيم، كوضعية، هذه أوضاع تبين خصائص الذات على المستوى المجتمعي. فدائما استحضروا العكس، لو أن الأطفال غير مؤهلين جسديا للذهاب إلى الغابة، أكيد أن فاعليتهم ستنقص، و يعني تأثيرها كذات يعني جماعية أكيد أنها ستؤثر بطريقة أو بأخرى، لأن خصائصها هي التي ضمنت لها هذا التأثير. إذن بعد الحديث عن الخصائص سنشير إلى مفهوم جديد هو العلاقات بين القوى الفاعلة أو العلاقات بين العوامل، فقط للإشارة هنا إلى أن هذه القوى الفاعلة وهذه العوامل يمكن أن تكون آدمية ويمكن أن تكون غير آدمية. غير الآدمية قد تكون مكانا كالغابة، قد تكون زمانا كالليل، قد تكون إحساسا كالخوف، قد تكون شيئا كالنار إلى غير ذلك. هذه كلها قوى. قد تكون ذاتا آدمية مثلا كالأطفال أو كوطن. وكما تحدثت عن المسجد يمكن أن أتحدث عن كل هذا. فمثلا لو استبدلنا الليل بالنهار، هل يمكن أن يمارس نفس التأثير في النص؟ أكيد لا. كم من حدث لن يحصل في القصة مع الليل، عفوا مع النهار، وكم من حدث لن يحصل في القصة اللي هي قصة الغابر الظاهر مع مثلا المسجد. خذينا الخوف على سبيل المثال، لو لم تكن الطفلة خائفة وكانت جريئة وقوية لما تحدث اعتداء إخوتها لها والأطفال الثلاثة لها. لو كانت مثلا جريئة أصلا لما واجهت المرأة، لو كانت جريئة لكانت مواجهة للمرأة أقوى من المواجهة التي حصلت في النص، وبذلك سيحصل نوع من التأثير وستمارس نوع من الفاعلية تختلف. فأذكر من جديد بالنسبة لك، يعني لك أيها التلميذ والتلميذة، أنت مطالب أن تشرح موضوع القوى الفاعلة أو العوامل، مطالب بتبيين فاعليتها وذكر خصائصها وربط هذه الخصائص بالفاعلية. ثم العلاقات بين العوامل. غريماس تحدث عن 3 علاقات، أنا لن أشرحها لأنها يعني بسيطة متداولة: علاقة الرغبة، وعلاقة الصراع، وعلاقة الإبلاغ. علاقة الإبلاغ التي تربط بين المرسل والمرسل إليه، بمعنى أن المرسل همه فقط أن تبلغ الذات المكان أو الشخص المرسل إليه. والصراع العلاقة التي تربط بين المساعد والمعارض، لأن المساعد يحاول ما أمكن أن يدفع بالشخصية لإنجاز الموضوع، والمعارض يقف حاجزا، وبذلك ستكون العلاقة بينهما هي علاقة الصراع. الرغبة هي التي اشرنا قبل قليل في بنية الرغبات، أن الرغبة تربط بين الذات والموضوع، ما دام أن الذات دائما تسعى إلى وترغب في إنجاز الموضوع. النقطة الأخيرة التي سأشير إليها هي رمزيته. ماذا يعني بذلك؟ أنا بالنسبة لي هذا المحور
يعني من أكثر المحاور التي تبين للمصحح وتبين للأستاذ بأن التلميذ لديه شخصية نقدية مستقلة، ولديه قدرة على التحليل وقدرة على التأويل وقدرة أيضا على الإبداع النقدي. ماذا نعني بالرمزية؟ مثلا في رواية أو في قصة الغابر الظاهر هناك مجموعة من الرموز يمكن أن نحللها بنفس طريقة تحليل النصوص الشعرية الحديثة. على سبيل المثال النساء الثلاث، يعني العرجاء والعوار النساء الثلاث والبكمان، كل امرأة تمثل رمزا من الرموز. وإلا لماذا جيء بامرأة كنموذج مجتمعي، بامرأة عرجاء تقول لغيرها هيا بنا نتسابق من أجل اللحاق بالأطفال؟ ولماذا تم اختيار امرأة عوراء تقول لصديقتيها بأنني تمكنت من عد الأطفال فوجدتهم 3؟ لماذا تم اختيار المرأة البكماء مثلا للقيام بدور ليس دوره؟ أكيد أن هذه النساء تمثل نماذج وفي الآن نفسه تمثل رموزا، كلها تجتمع فيما يلي، كلها تجتمع في النقص الذي يمكن أن يكون حاصلا في المجتمع. هذا الرمز هو العاهة المجتمعية. ما دام أن الأطفال يتشردون، ما أسباب تشردهم؟ أسبابها تعود إلى هذه المصادر، وكما ينطبق العرج على المرأة يمكن أن ينطبق أيضا على الرجل. أب أعرج، أم عرجاء، أب أعور، أم عور، إلى غير ذلك. هذه كلها تبين أو ترمز إلى العاهات التي يعيشها المجتمع والتي تسبب التشرد بالنسبة للأطفال. إذا البعد الرمزي أيضا يحضر في القصة، وحبذا لو أن التلميذ من باب إبداء وجهة نظري أن يبينها وأن يقف عندها بشكل كبير. دعونا نتخذ مثالا آخر بعد هذا ويكون هو ما نختم به. هو مثلا في نهاية القصة قال بأن هؤلاء رغم أنهم هؤلاء الأطفال رغم أنهم دفنوا الطفل كوثر، إلا أنهم في نهاية المطاف رفقة آخرين صلوا الفجر. صلاة الفجر بدورها رمز من الرموز التي يمكن أن تفيد النفاق الاجتماعي الحاصل في المجتمع الذي تعيش فيه هذه النماذج المشخصة في القصة. ما معنى ذلك؟ يعني أن كيف يعقل لأشخاص مسؤولين، خاصة مسؤولون عن تدبير شؤون الأطفال هؤلاء، كيف يمكنهم أن لا يبتوا في موضوع القتل وألا يصدروا عقوبات في موضوع قتل الطفلة، فيجتمعون من أجل أداء الفجر؟ بطبيعة الحال كما لو أن الكاتب أحمد بنصبور يقول شتان بين سلوك وسلوك، شتان بين نية وسلوك، شتان بين نية ونية أخرى. إذن إلى هنا سأقف في شرح محاور تحليل نص مسرحي أو نص قصصي، وأشكركم مجددا على حسن تتبعكم. وإن شاء الله في الجزء الثاني كما وعدتكم بالبداية سيبدو أمامكم على الشاشة نص مكتوب أشرح فيه هذه الخطوات وهذه المراحل الثلاث، متمنيا إن شاء الله لكم كل التوفيق والسداد، وحياكم الله. السلام عليكم.